شخير في مدينة النحاس. أيها المتناحرون على المناصب والكراسي، يا منبع الأحزان والمآسي، ومن منكم لنا يواسي، يا من تبعون خداعا كلكم سياسي. تعانقتم علنا، شيدتم لنا من الرمال مدنا، لكن لم تنفر عباب البحر سفنا. سرقتم نعاجا، أبقارا شربتم لبنا، شاب الرأس وشاخ بدنا. زعمتم أنكم تتآلفوا، رمز يعانق رمزا، دخلوا بدون شرط ولا قيدا. لن يخونوا عهدا، سيصدقون وعدا، لكنهم أكلوا عسلا، امتصوا رحيق شهدا. قريتي، مهجتي، لم يكن التوافق سوى وهما، لاح في السماء غيما. سرنا جثة لا عظم فيها ولا لحما، أخطأ الميزان وزنا ولم تغرد الزهور لحنا. لم نرى بركة ولا يمنا، أيها المنسجمون قهرا، لماذا ضاع المسير؟ توافق بلا ضمير، صار جثة ملقاة على سرير. وفي الداخل يسمع شخير، حنطة على شعير، وسرنا شاة على بعير، مهرج على ضرير، صخب وصفير، غني وفقير، شاي يسكب على حصير، ريحان بلا عبير، ميزان وفطير. قريتي تصطلي لفح النار والهجير. وصاحب القافي، يا صاحب القافي الخبير، يتمنى أن يصبح رئيسا أو وزير. أيها الضيوف، لماذا أشهرتم أمامنا السيوف؟ جوقة العميان تضرب على الدفوف، وشاءت الأقدار، شاءت الظروف، أن تزرع الأشواك والطريق بالغدر محفوف. يا رفاق الأمس، ضربتم أخماس في أسداس، وتكررت يا ورد قصة عباس، ولم تكن يقظا حساس. فمن أباح لصاحب القاف أن ينهر الناس، ظلما وجورا بلا ضمير بلا إحساس؟ من أجاز له أن يقتل الكرامة بالقرطاس؟ تحول القاف ورفاقه إلى حراس، يدونون زلاتكم في كراس، ينتظرون سقوطكم، يقفون خلف المتراس. تعانقتم نفاقا، ونحن نموت إملاقا، وتهفي البيداء رفاقا، يحتسون اختلافا وشقاقا. شهر ائتلاف، شهور صراع واختلاف.